7 نوفمبر عام 2021 حلقت طائرة بدون طيار مجهولة المصدر فوق منزل رئيس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي وسط المنطقة الخضراء الأكثر تحصينا في بغداد، وفي لحظة كانت قد سقطت على المنزل وانفجرت، ولحقتها طائرتان انفجرت في ذات المكان. نجا الكاظمي من محاولة الاغتيال، ووجهت أصابع الاتهام للعديد من الميليشيات على رأسهم حزب الله العراقي الذي يدين بالولاء لإيران بشكل مباشر. وفي ذات الوقت فتحت محاولة الاغتيال ملفا معقدا لم يغلق منذ سنوات ويزداد خطورة في كل يوم، ألا وهو سلاح رخيص وسهل الاستخدام، وفي ذات الوقت قادر على ضرب الأهداف بدقة. يمكنه استهداف مطارات أو تنفيذ اغتيالات أو حتى تهديد مناطق حيوية تبعد آلاف الكيلومترات، كلها بكبسة زر، ويتغير المشهد بسرعة. الطائرات المسيرة المفخخة، الخطر القادم من السماء. في 10 يناير عام 2019، وبينما كان نائب رئيس أركان الجيش اليمني صالح الزنداني يلقي كلمة أمام عدد من الجنود في قاعدة العند الجوية، سمع صوت انفجار وسقط الزنداني على المنصة، وما هي ساعات حتى أعلن عن وفاته. واتضح أن الانفجار ناتج عن طائرة مفخخة ضربت القاعدة، وجهتها ميليشيا الحوثي المدعومة من إيران خصيصا لتغتال الرجل ذاته، ونجحت بذلك بقوة. فكرة الطائرة الانتحارية أو المفخخة لم تأتي من ميليشيا الحوثي في الحقيقة، فخلال عام 2016 بدأ تنظيم داعش باتباع ذات الاستراتيجية، حيث استخدم الطائرات المسيرة لاستهداف خصومه. بدأت القصة باستخدام الطائرات للمراقبة والدعاية، ولصعوبة امتلاك صواريخ بعيدة المدى، وفي ذات الوقت سهولة الحصول على هذا النوع من الطائرات. بدأ التنظيم بتذخيرها بأكبر قدر ممكن من المتفجرات، وسريعا نجح بتنفيذ العديد من الهجمات عبرها. هدف التنظيم كما وصفه خبراء كان نقل حرب العصابات من الأرض إلى السماء، وهو ما حصل تماما. استراتيجية تنظيم داعش الذي يصنفه الجميع بالتنظيم الإرهابي تحولت بعد ذلك كوسيلة يسعى الجميع لامتلاكها، ويمكن القول أن ظهورها بيد تنظيم داعش فتح ملفا طويلا لتطوير هذا النوع من الأسلحة، أو ما يطلق عليها عسكريا الذخيرة المتسكعة. وبعيدا عن طائرات داعش، يعود تاريخ الذخيرة المتسكعة لأواخر القرن الماضي، حيث حاولت الولايات المتحدة الأمريكية امتلاك ذلك النوع من السلاح، وعملت عليه حتى تمكنت من اقتنائه، ثم لحقتها العديد من الدول. الدرونز المفخخة أو الذخيرة المتسكعة تختلف كثيرا عن الصواريخ الموجهة، ويمكن القول أنها تمتلك امتيازا عنها، فهي أخف وزنا وأكثر فاعلية، وفي ذات الوقت قادرة على البحث عن الهدف بعناية. فخلال عملية الاستهداف تمر تلك الطائرة بالعديد من المراحل. الأولى هي الانطلاق من المكان ثم فتح الأجنحة أو الطيران الأولي حتى الوصول للموقع المطلوب، ثم تبدأ عملية البحث عن الهدف، وبعدها تأتي مرحلة التشويش أو التسكع حول الهدف، ثم تحديده والانفجار دون أن يشعر بها أحد. تجربة الولايات المتحدة لم تكن الأولى، فعقب تنفيذ هجمات تنظيم داعش عبرها ظهرت إيران بقوة في هذا المجال، وتحديدا عبر أذرعها في العراق واليمن. فمنذ سنوات ترسل ميليشيا الحوثي طائراتها المتفجرة نحو السعودية لتقطع أكثر من 1000 كيلومتر بحثا عن هدف. ورغم تصدي المملكة لمئات الطائرات من هذا النوع، لكن استراتيجية الحوثي بإرسال هذا النوع باتت مرهقة للمملكة، خصوصا أن بعض منظومات الدفاع لا تراها إطلاقا، ويمكنها العبور منها بسهولة بسبب خفة وزنها وحجمها. تمد إيران ميليشيا الحوثي بعشرات الطائرات من هذا النوع، والتي تصنعها محليا، ويقول خبراء أنها لا تكلفها الكثير من المال، بل على العكس تماما، فهي بسيطة وصغيرة وفعالة في ذات الوقت. وبينما تمد إيران ميليشياتها بتلك الطائرات، تتصدر إسرائيل سباق صناعة ذلك النوع، ويمكن القول بأنها الدولة الأولى في تصديره خارج حدودها. وأكبر مثال على ذلك طائرة هاربي 1 التي أنتجتها تل أبيب عبر شركة إسرائيل لصناعات الطيران والفضاء، واعتبرت
أول طائرة بدون طيار انتحارية استخدمت بشكل فعال وحقيقي في الحرب، حيث تتمتع بقدرات جيدة جدا بحجم وطول ليس بالكبير، وقادرة على قطع مسافة أكثر من 500 كيلومتر، كما أنها تطلق عبر منصة خاصة بها تضم 20 قطعة منها، ويمكن أن يتم إطلاقها من السفن أو حتى الطائرات. وتقول الشركة الإسرائيلية أنها صنعت خصيصا لضرب منظومات الدفاع الجوية، حيث أنها توجه نفسها نحو موجات التردد سريعا لتضرب الرادار الخاص بأنظمة الدفاع، وتمنع بذلك الحماية للطائرات الحربية من خلفها. خلال العام 2020 دخلت طائرات هاروب التي تعتبر أحدث من هاربي الاختبار الحقيقي، فخلال حرب أرمينيا وأذربيجان في مرتفعات قرباغ استخدمتها أذربيجان للمرة الأولى مع 3 نماذج أخرى، كلها من صناعة ذات الشركة الإسرائيلية، ويقال أنها لعبت دورا جوهريا في قلب موازين القوة لصالح أذربيجان، وهي الحرب التي حولتها لقطعة ذهبية فريدة تتسابق عليها كل الجيوش ويطمح الجميع لامتلاكها. الطائرات الانتحارية أو المفخخة أو حتى الذخيرة المتسكعة ليست مجرد تقنية تبحث عنها الدول دون تنفيذها، فبينما تستخدمها الميليشيات والتنظيمات المتطرفة، تعمل دول كبرى على تطوير أسراب منها، وهو ما أظهره إعلان الأكاديمية الصينية للإلكترونيات الذي أظهر تجارب صينية لإطلاق سرب من 48 درون متفجر عن طريق شاحنة واحدة على الأرض. المرعب في الأمر ليس العدد الضخم، بل التقنية التي تحملها تلك الطائرات، حيث أنها قادرة على التواصل فيما بينها وتحديد هدف لكل واحد منهم، ومن الممكن أن يسقطوا على الأهداف في ذات اللحظة، وهو الأمر الذي كان يعتبر من المستحيل سابقا عبر الصواريخ الموجهة عموما. أما اليوم وعبر سرب من طيور الدمار يمكن للحرب أن تتغير، ويمكن لطائرة صغيرة ورخيصة الثمن ولا يلتفت لها أحد أن تضرب أكبر القواعد وتقتل أكبر عدد بسهولة وبساطة وبكبسة زر، من شخص يعيش تحت الأرض أو في وسط المحيط، حتى تطور دول عدة مثل الصين وروسيا وأمريكا وإسرائيل أسرابا من هذا النوع من الطائرات القاتلة، وتسعى عشرات الدول معهم لامتلاكها، لتعلن بذلك عن حرب سماء جديدة وقودها البطاريات الضخمة والكاميرات الدقيقة.